اللي pas américain. Voilà, donc Zouflaouen, c'est le lancement de la station qui va générer l'oxygène. Atteint l'air de 90-91%. C'est de la station. طبعا كي تسوى لما كيدير لا اللي قريب 92% de pureté. C'est l'oxygène, Zouflak. Donc c'est tout faire. Donc cela à la transition. commencer à faire la stabilisation, on fait la stabilisation, on a 91,90. Oui, باش هادي بغا بيرديان لا قضيه 90. في لا قد يصب 90 هذا في لا قد اللي ماري 90 franchement 95 que la page générale il la perdien il l'oxygène et mobile. D'accord. Donc cela va se couper ici à Guinée en attendant les 10 minutes. N'est-ce pas juste les 10 minutes à Guinée? On se coupe pour les 10 minutes. On fait un autre système qui est branché directement. On fait un autre système qui est branché directement. بدل ما نخدم الريس اي موضوع ترجع 10 دقائق كنا 5 دقائق بلا الاكسجين. داكور. كاين هذيك لي تكنيسيان وكساب كومونسي في القديش. سينيدنا راه فيك. دون 5 دقائق 10 دقائق. غتلونسي؟ غتلونسي ان شاء الله. الله يرضى. تنمرت لك مثلا ماشي هو دونك سي لو تكنيسيان اللي يخدم من داكينيا سنيني تنمرت نسنى كيسكرا وين يخدم من داكيا تنمرت نسندا ديما ولا نتدريم يدي صوبنا كي قالنا كي لو راف يو سون رياليتي. ان شاء الله لا نتبع دوطر ريجيون نتبع ليكزومبل داكبو. زول دونك تفكر كي ان بتي ريزومي يعني مكيد نقول ميد الوقت كي الى دلنا نعطيكم الصحه اليوم صرا مسكينه اسوسياسيون ليمانيتير تدوك لا تساوي معاونا مبرمجين خاصه خدمنا نوص فيسبوك نبدلي لوبيتال وقفو يحوج جينيراتور دوكسيجين انا نغدا في غرير مولانا ديال الارزاق لازول باش نعطيكم الصحه وندير نور ديك الرزق الولد نعطيكم الصحه مليح وشالو الدنيا تندير في طلايات مثلا جينيراتور كوماسير تفونكسيون ثاني تساعد داير الاكسجين دي سيرفيس اسيني لوجر وناريا وندير نور ديك الرزق الولد اسيني الولد يعطيكم الصحه ديو سنه كيا اسيني ثاني في الولد تنديرنا المدير ثاني يفدو يعطيكم الصحه ان شاء الله غادي يسقسيو على بريسيون الاكسجين ديال لوبيتال يطلبو ماشي دي بوار 100% مي ديال قسطاكو لان الزرق ثاني يخص الاكسجين ونيشان ناسيونال يقول لي شارد نيا سي مدبر لاسوسياسيون كوما سيتويان او دينا الا كنحضر كيما كنخدم في لابافير انا ريسبكتي في الديستونس ونروحو دار الجنازات ونروحو دار المغربي انا روبورتي في المغربي نحضر كيما ماشي لاس مسخر كتبقى سي سيريو عقلها لاني يزرجو عقلها نعاش في السبيل الرسميه كيا مثلا الحق سادي 75 لي موبايل 4 اللي ديسيد لنا سادي يلا 6 اللي جا على ربي الخير ان شاء الله عندك كارفوك شنو ويلي المثل اللي يرحم ربي ويلي المثل غادي يفكر باش فيها الموبايل اللي يرحم ربي ويلي المثل او ندينا الا بقى نحضر كيما لنا يعطيك الصحه. نور الدين راك سكسي غتصير دي سوالين في لاستاسيون هكذا سوالنا دان بو بارتو قالنا كنبغى نتبع ليكزومبل داكبو مي داش يقلق نخدم ولا باش هكذا خلينا نص ابري سولت فكره العيبه من داخل هذاك نسى انجينيراتور كاين تي لو ديرنيير المكتوب يكتفي ضربي ارغورنا مي بور المومون الدنيا وسعينا لها لان الزرا مساكيه سولنا فرتو واحد 45 اللي يساوي لنا ساكيه عندي في دوغول عندي في دوين مي سيمفونيا سي ديرنيير حتى كاس النيميرو لامبورتاتور هكا اللي يمكن ساعه غالا اللي بغات اللي كدير راجل 3 موا 3 موا دونك كيقول لا شي تنا كيقول بور المومون ils sont pas disponibles. D'accord.
تنمرتي كنوردي لك صح، يعطيك ما الصحة. هذا هو اللي تقدرنا دنقالو يعطيك الصحة ويبارك ربي اللي خليه هنا يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو مورتين يعطيك الصحة. دونك سي لاسوسياسيون سومان باك بو يخدم بون يدينيسي لو بروجي هكا اون كولابوراسيون افيك لي زانفستيسور دو لا ريجيون سنين في تنمية نسن هكا كيف تولي ما كاين سيالمون هاكي فار هو كاين سي لانديكاتور دو لونسمون de la pureté, de l'oxygène. Donc, mais au Val d'Aspa, ما يقولناش كوا الساعة سوا لا بيرتي صفر à 90 moins 90 là la pression elle est moins de 4,5 voilà d'accord. بس ثلاثة هي الحوايج أولاش لا بريسيون سميرا هذا ريموضات نفسي لا بيرتي عالي سمينا راه دي صوت راه لي موضوع. صودار ريموضات صافي غادي بلوكي ديريكتومون ليه ميم سي لو سيركوي غادي يدير غادي يدير غادي يساعدير بعدا وتيجي غادي يعدير D'accord. Donc, maladie l'hiver, كاين غادي يبير اللي فونكسيونال ايه دايني لها الميت نزرا كاين l'hiver. زعما سنين مبروك يوقفون زعما سنين مبروك يموضان اكد اللي كومين اللي ميتروفي دي تروح انا نوقفون. سبع سنين فوق بروكي مودال بردان سنين غادي تنصح وذاك يعاون وذاك يعاون وذاك يقلع السبب ماشي اللي هو ناقصين ثلاثة حسب لو كان محمد وين يسمع وانا يوي تقران ومن وانا يخرج لا شاربون وانا يوي الكابل الكتريك كل يوم باش يعاون زعما بلا ما تشوف معاونا ما كيدوغن لا ستاسيون دوكسيجين ثلاث سوايع خدم الفاسيلمون كاين انا كيما البروبليم بالنسبه لنا سونسي من البروجي كومونسي الحمد لله انا نسوالف الفايده نشتا الحمد لله ثنمر فنون ولا فنون قيمنا كي ثنمر فنون يخدم الشغل هكا. ميرسي بوكو. شو كان رزاد يقول لك انا نستاذن في المانتونس تاع كلاس باسكو المانتونس الا في المانتونس تاع كلاس كل وقت باسكو المانتونس كل وقت سي اوتوماتيكمون يديري دي بروبليم دونك او يبان المانتونس يدس اذا كان سيدير المحليس دونك في لقى سان تكنيسيان هذاك ساعنا تكنيسيان يسعى لبريود غادي نضمنوا في الكليه غنفيريفيا الا غادي غنصوندي ديريكتومون لي فيلتر الزيت يسعى بروغرام اللي غاسل جاي لا ديريكتور راه كلشي بويسيس دونك قيمت بلي ريسبونسابل دو لوبيتال. كيبدا داخل السبيطار باسكو ماشي لا سونتراليز بون لا سونتراليز صح اللي داخل السبيطار باسكو دونك خلات الكلينيسيان دونك الولا باللي تسجل الحوايج ديباسي تاع 20 سنه وتشونجينا اما لي سوس دوكسيجين اللي تدولي يا لي زاباراي تشيق اليمين تبدينا لا دونك ساعات دي فيت مشطار مي السبيطار كامل ما دي فيت مشطار ايكال دونك تكونسومي لي فيت اي لي فيت حتى لا كونسوماسيون دونك الا كتخدم اي لان داخل باسكو لا سونترال عباره مود لها لا سونترال توريسكوماسيا ماشي توريسكو شو كان الا كتخدم اي لان داخل دونك دخلت بغيت ديني ليتود réseau des fluides médics. Ça veut dire les sources, les régulateurs, voilà, une glande la قديم إلا قد هذه. Parce que remarquez bon au niveau national, nous avons les hôpitaux de glande هذا شو إلا اللي حالة دجلس وصل بزاف إلى مانتونونس. ولا مانتونونس لي زوبيتون غالب باسكو ما دير لا مانتونونس دونك لنوي كي يقارن سي لي تكنيسيان سبيطار نو ان تكنيسيان سبيطار يخدم يواشع بون ودنا هذا التكنيسيان هذا شو كان داخل لا مانتونونس لا مانتونونس داخل كيسينا ولا السلعه عندها كلاس لا مارشانديز عندها كلاس مي زوبيتون الا كتخدم لا الكونترا دو مانتونونس افيك دي زونتربريز بريفي انا ديك تاسين كل وقت فوالا ايوا كنا تخدمنا كيسينا ولا باش تسيري باسكو كنا نخدم الحاجه تاع مقرات لا سونترال الحاجه تاع مقرات مي الا كتعلم ديك نخدم كان الا كتخدم الحاجه اللي مشطوح اكزاكتومون لا سورس اوكسيجين الا كتسيليت لها دونك ثورة خدمنا لونسمون انا وضر ديالنا ثورة بيا نورمالمون سي لو لونسمون طرب يا سي المحل سي المحل فنمرتي كيك مثلا ميرسي بوكو غاردي تابعنا كيك دونك ثان لو لونسمون اللي سوا خدم داخل تخدم تاعي نبيل
Nabil, c'est le lancement fera. Donc l'instant qu'il y a de lancement, c'est les essais réels. D'accord. Voilà, donc vous assistez aux premiers essais. Maintenant que l'équipe d'installation, elles sont d'où? C'est une machine. C'est bon, c'est bon. C'est le générateur Pour l'instant, c'est la machine à c'est la gagner. machine qui est branchée. Branché à circuit, ça gagne. C'est la machine qui est branchée. C'est le premier testeur à Ouaga. C'est les premières bouffées d'oxygène D'accord. pour l'hôpital d'Aga. Ouais, d'accord. Même si c'est un petit pas pour l'homme, mais c'est un grand pas pour l'humanité. Nous connaissons, Inch'Allah, c'est une bouffée d'air et au Kboul, les communes, les communes limitrophes à des Je demande juste l'Aïbad al-Hadar Nimansen pour limiter le maximum possible les visites. Parce que Surtout les visites, ça qui fait un surtout les système. visites, c'est saturé. On va y voir, on a oublié نعيش لغن غير الفرنس نتاعو لا جورني apocalyptique الفرنس نتاعو on veut pas la vie de n'importe parce que on est en plein gris. Nabil, c'est juste une question. L'équipe d'installation, elles sont d'où? L'équipe d'installation de CDH. Monsieur Daesh, Hassan Selim de Gagna. Il assisté Nabil Haroun. Nabil Kchini, barka كي يبارك ربي ولاد كشيني عاتي تنصح نبيل. Merci beaucoup. Donc كي قلت لي ما كي قلت صريم بلي سي لونسمون سي كي قلت لنا لي بريمير بوفي دوكسيجين كش من داك السيركوي ثاني ميرسي اللي كنوا يدي تبعنا كي ان شاء الله ما الا كراك جديد كنت درنا له كنت نفك بلوس دو ديتاي ثاني ميرسي